السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أخواتي إخواني في هذه الحصة اللي غتكون قصيرة. من خلالها بغيت نقول لكم بأنه صادقت الحكومة يوم أمس الخميس 17 نوفمبر 2022 على قانون اللي من خلاله كتحول استفادة الناس اللي كان عندهم كيستافدوا من الرميد اللي هو خاص بالفئات المعوزة. هاد الناس هادو ابتداء من 1 ديسمبر 2022 1 جانفي 2022 فهم غيتحولوا للاستفادة من سلة العلاجات عن طريق الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي كسائر أجراء القطاع الخاص ولا الناس اللي كانوا استافدوا مؤخرا من التغطية الصحية عن طريق السنسس وهما مخدمين في القطاع الخاص يعني خدامين الريوسهم يعني خدامين شي حاجة ديالهم خاصة بهم. في هذا الإطار كيف ما كتعرفوا الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي فهو كيرتكز على أداء اشتراكات. كيف ما كتعرفوا مثلا قلنا بالنسبة للناس اللي خدامين الريوسهم بحال مثلا أصحاب الطاكسيات مثلا على سبيل المثال فهما كاين واحد الاشتراك اللي هو كان شهري اللي كان مثلا بالنسبة لأصحاب الطاكسيات كان هو 180 درهم في الشهر. بالنسبة للناس ديال الرميد فهما الدولة هي اللي غتكلف. دونك ما غادي يكون لا اشتراك لا تأتية اشتراك لا حتى شي حاجة. فالدولة هي اللي غادي تتكلف بالاشتراكات ما على الناس الا انهم يمشيو يديروا العلاجات ديالهم يستافدوا من العلاجات ديالهم من هنا لقدام غطرح الطريقه ديال كيفاش يستافدوا الناس من الارقام ديال لاسانسيس. باقي ما شرحوش هذه القضيه واش الناس غادي يدخلوا يتقيدوا لهم اوتوماتيكمون مادام عندهم الرامين غيتحولوا لاسانسيس غادي يبداو يتوصلوا بالارقام ديال لاسانسيس ديالهم لان ضروريه باش تستافد من العلاجات ولا باش تدفع الدوسي. دونك هادشي غادي يتفسر من بعد. المهم اللي كاين المهم هو ابتداء من 1 دجنبر فالناس اللي عندهم لاراميد غادي يوليو تابعين لاسانسيس. الطريقه غادي نشوفوها ان شاء الله من بعد ملي غتكون غتعلن عليها غيعلن عليها الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي كيف ما في سائر الحالات اللي كانوا قبل. هادشي اللي كاين خوتي في هذه الحصه هذه اللي هي قصيره. المهم انا جاتني المعلومه بغيت نتقاسمها معكم باش الناس يستافدوا ونتلاقاو في الحصص المقبله ان شاء الله. مع السلامه.